صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بداية اسبوع موفقة ان شاء الله. الله يسر لكل واحد هاد السيمانة هذه ان شاء الله. اول حاجة غادي نبدا لكم بها اللي كتسولوا عليها بزاف، articles اللي كيكونوا transparents، كيجيو زوينين، انيقين، ساهلين في ال nettoyage، كيجيو شيك في la table، سواء في رمضان ولا من غير رمضان. جبت لكم واحد la collection زوينة فيها بزاف ديال les articles اللي غتحتاجوهم ان شاء الله في هذا الشهر هذا. ديما داكشي اللي كتوصيوني عليه كنحاول نوفروا لكم، les saladiers، les plats de présentation، هاد الزليفات و les bols هادو اللي ضروري هادو كنحتاجوهم، les gâteaux. مهم كاين بزاف هنا les articles، بقاو معايا، غنصور لكم article ب article وغادي نعطيكم الاثمنه ديال كل حاجه. غادي نبداو باول article، هو هاد les plats de présentation، واحد الموديل غزال اول مرة كندخلوه لكم. انا غادي نقرب لكم هنا باش تشوفوا كيفاش داير les détails ديالو. هذا فيه في الطول 25 وفي العرض فيه 16 سنتيمتر. بلاتي نتاكد، ديما هاد المسطره معايا. فيه 27، 27 على 14، 27 على 14. فيه جوج ديال الموديلات. كاين هذا الموديل هذا فيه des losanges هكا تيكونوا كبارين وكيجي عالي من الجناب. شفتوا من الجناب كيفاش داير؟ زوين هذا، ت présenter يو فيه اي مملحه صايبتوها في هذا رمضان هذا ولا تحتاجوه للعيد على حسب les gâteaux، كيجي زوين. وفيه هذا الموديل هذا اللي كيجيو des losanges اللي شوية صغارين، واعر هذا، فن هذا. الثمن ديالو 60 درهم la pièce. غندوزو الموديل الثاني ديال les plats de présentation، واحد le modèle très très unique، ما كاينش في كاع البلايص والشكل ديالو ما كتشوفوهش بزاف. موديل غزال داير بحال ال bateau، بحال جاي هكا طالع من الجناب، موديل ديالو واعر. هذا فيه العبار ديالو 17 سنتيمتر على 17 على، كنسى ولكن راه المسطره كاينه حاضره، على 23، 17 على 23، 17 في العرض و 23 في الطول. كنعطيكم les mesures باش تعرفوا les articles ديالكم شحال فيهم العبار وال besoin ديالكم، واش غتحتاجوهم وفين غتحطوهم. ضروري العبارات ديما كنعطيهم لكم. هادو كيبقاو ب 55 درهم la pièce. وما تنساوش هاد le fil doré اللي فيهم هنايا بحال الذهب، qualité ديالو غزاله. هادو غير حاولوا ما تدخلوهمش lave-vaisselle، هو normalement كيدخلوا ولكن مع الوقت هاد اللون هذا كيبدا يبهات، يعني باش يبقى لكم اللون ديالو doré وزوين غير دوزوهم بيديكم وصافي. ومن بين les articles اللي كيتحتاجوا بزاف بزاف، سواء في رمضان ولا في العيد ولا في le quotidien ديالنا، هما les assiettes à gâteau ولا هاد الطبيصلات هادو الصغارين ديال 15 سنتيمتر. هادو ضروري يكونوا عندنا، ديما كنحتاجوهم الفطور ديال الصباح ولا ال goûter ديال العشيه. دخلنا لكم موديل جديد اللي هو غزال، فيه هاد 3 D من اللور، فن الموديل ديالو، عجبني الموديل ديالو. الثمن ديالو 100 درهم، 6 ديال les pièces، كيجي من هنا simple و le fil doré اللي كيعجبكم ديما ها هو كاين. هادو كيمشيو 6 100 درهم، وكاين حتى القياس الكبير ديالو على حساب كيكة ولا على حساب les gâteaux. بحال المرة الفايته في الموديل اللي كنت جبت لكم المرة الفايته، كتاخذوا مثلا هادو 6 ولا 12 على حسب ال besoin ديالكم. وهاد الكبارين هادو كتحتاجوا واحد جوج ثلاثة ديروا فيهم مسمنات، حريشات، كيكه، باش كتجي الطبلة متناسقه وما كيجيوش طباصل مفاردين. هادو كيجيو فنين. الثمن ديال هاد الكبير هذا 45 درهم. وهاد la pelle et couteau ديال 60 درهم عاودنا دخلنا لكم stock جديد فيها. ديما تلقاو شي article اللي تيكون la qualité ديالو زوينة وثمنه زوين ومع الاستعمال ما كيخسرش، كنعاودو نجيبو منه لان كتكون la qualité زوينه. الناس كنبغيوهم يستافدوا من هاد les articles هادو اللي كيبقاو عندهم ما كيخسروش، ماشي الحاجة كتجيبوها غير من النهار الاول كتصدي. هادو inoxydables، ديروهم في lave-vaisselle ما تخافوش منهم. الموس ثقيل والباله ثقيله، ماشي خفافين، هادو ثقالين. الثمن ديالهم 60 درهم. وصلنا هنايا les bols ولا الزليفات، اكثر حاجة كتستخدم في رمضان واكثر حاجة كنحتاجوها على حساب السحور. كنبغيو نصايبو فيهم des desserts، تنديرو الرايب، تنديرو panna cotta، كنديرو flan، هادشي كله كنخدموه في رمضان بزاف وكنحتاجو هكذا زليفات، سوا هادو اللي كيكونوا simples ولا زليفات ب les bols. غادي نبدا لكم بهذا الموديل هذا اللي واعر، هذا موديل زوين. شوفوا le design ديالو كيفاش داير. كلهم هادشي راه فاش كنكون كنتقدى كنختار لكم حاجة اللي كتعجبني، ما عجبتنيش شي حاجة راه ما كنجيبهاش. شوفوا هاد ال design هذا، الزلافه غادا وكتجمع، يعني الفم ديالها شوية مجموع على التحت، فيها واحد le modèle زوين. كيمشيو le paquet فيه 6. الاثمنه كلهم راه كنحطهم لكم هنايا، اللي بغات اي حاجة دير غير screen ال modèle اللي عجبها وتصيفطها في النمرة ديال الواتساب. هادو القياس ديالهم 10 سنتيمتر. هادو اللي ما عندهمش الرجيله، هادو اللي بالرجيله حتى هما نفس القياس، فيهم 10 سنتيمتر هنايا وتيجيو بالرجيله. هادو راه حتى هما افكار كثيرة اللي نقدروا نديروا فيهم سلو، تمر، بريوات، ديروا فيهم les fruits secs تدوروهم على الطبله، ديروا فيهم تيراميسو، ديروا فيهم flan، الرايب اللي بغيتو. هادو راه كتحتاجوا. الثمن ديال هادو كيبقاو 80 درهم 6 ديال les pièces. غادي ندوز لكم لهذا ال coup de cœur هذا، هذا الموديل الثاني. هذا قياس ديال 12 سنتيمتر. هذا قياس ديال زلافه، يعني زلافه تقدروا تشربوا فيها الحريره، الحسوه، la soupe، ديروا فيها حتى هي salade اللي بغيتو، ولكن هذه صالحه للحريره و la soupe. فني، شوفوا ال design كيفاش داير، موديل غزال، جاني بحال style bohémien في هاد الزواقه اللي فيه، وفيه حتى هو داك الخطيط في ال doré. هادو مثلا اللي عندها شي service transparent بغات تكمل ليه الزليفات ديالو، تاخذ 6 من هادو ولا 12 على حسب العائلة ديالها. كيبقاو هادو ب 90 درهم ل6 ديال les pièces. وعقلتوا على هاد المعلقات هادو ديال البامبو ولا هاد les cuillères؟ هادو كانوا جاو شحال هادي، اول مرة فاش دخلناهم لكم كانوا ب 35 درهم ل6 ديال les pièces. هاد المرة هادي دخلتهم لكم بواحد الثمن زوين بزاف، كيبقاو ب 10 دراهم ل6 ديال les pièces. فيهم واحد la qualité top ديال البامبو، داك البامبو اللي كيكون ملس، ما كي lisse، ما فيهش الحفاري، كيتغسل. voilà، انا ندير لكم ال zoom باش تشوفوا مزيان. voilà كيفاش كيجيو فنين. هادو تحتاجوهم على حسب اللي خدات هاد الزليفات هادو، تاخذ معاهم هاد les cuillères، كتاكلوا بهم الريب و flan، اي حاجه، كيجيو كيشهيو في الماكله. هادو 10، لا، 6، 6 ب 10 دراهم. و les salades، ضروري كنحتاجو des saladiers على حساب les salades ديال رمضان. ما كاينش منا اللي ما كيبغيش des salades يكونوا fraîches يحطهم في طبيله ديال رمضان، سواء كاين اللي كيبدا بها، كاين اللي كيخليها حتى الاخر، ولكن les salades ضروري يكونوا في رمضان. كنحتاجو بحال هاد les bols هادو اللي كنديروا فيهم des salades اللي كيكونوا مختلفين، وكيكونوا حتى الاحجام ديال ال saladier كيكونوا مختلفين. مثلا هادو كنقدروا نديروا واحد la salade اللي كتكون غير قليوله، مثلا فلفله مشوية ولا شي حاجة بحال هكا كتكون صغيره. هاد الكبيرة هادي كنحتاجو نديروا فيها salade اللي كتكون familiale. دخل هاد le trio هذا في واحد le modèle في واحد le design زوين. انا نحلو نوري لكم. voilà كيفاش كيجي. هذا الكبير فيه 23 سنتيمتر، كاين هذا ال moyen فيه 19 سنتيمتر، وكاين هذا الصغيور فيه 12 سنتيمتر. هذا le trio هذا كامل كيبقى ب 100 درهم. هادو زوينين حتى هما، غادي تحتاجوهم ان شاء الله في الطبيلات ديال رمضان. وغادي نبقاو في les saladiers. هذا الموديل هذا خديت منه واحد، انا عجبني هذا الموديل هذا. هاد les articles كلهم اللي دخلوا راه la quantité très limitée. راه ديما تنقولها لكم، هاد les articles ديال transparent ما كنلقاش فيهم la quantité، ديما عندي مشكلة في la quantité. هذا الموديل هذا كيجي le bol اللي على هذا الشكل هذا، تيجي كبير ومعاه 6 ديال الزليفات من هادو. هادو كيجيو 6 حتى هما فيهم داك الخطيط في ال doré. هادو كيفاش تستعملوهم؟ salade fruits مثلا، ديروا des salades، ديروا. انا بغيت نستعملو للرايب هذا. normalement هاد الزليفات هادو ما تيكفاونيش باش نعمرهم بالرايب. غادي نعمر هادو 6 وغادي نعمر حتى هاد الكبيرة هادي. هادو كيتكالوا في النهار الاول، النهار الثاني كتهزو من هنا نيشان وتعمروا في الثاني. هذه هي الفكرة اللي بغيت ندير انا في هاد ال saladier هذا، باش نصايبو quantité كبيرة اللي غتدي لينا يومين ديال الرايب على حساب السحور. سنعطيكم حتى الافكار على حساب les articles. واللي كتبغي تصايب des jus ولا مثلا داك الرايب اللي كيجي liquide ولا détox ولا الماء، غياخذ هاد la carafe هادي غزاله، هذه صحيه، مصايبه من الزاج، وفيها هنا العبار على حسب التوقيت، كتقول لكم شحال شربتو ديال الماء. الناس اللي كيهتموا بالصحة ديالهم وكيبغيو يردوا البال راسهم في رمضان، هذه غادي تعاونهم، يعمروها ويحطوها في الثلاجه، سواء ب détox ولا عصير ولا الماء ولا اللي بغاو. فيها الغلاقه ديال البامبو، كتجي la qualité ديالها زوينه. هذه كتهز تقريبا واحد 1 litre et demi. وكم اترونس راها كبيره، الثمن ديالها كتبقى غير ب 45 درهم. الزاج والبامبو كتجي انيقه فنه.